أخباركم؟ إن شاء الله بخير. مرحبا بولي مفلوغ رحاتنا نراقص آسيا ما تلقي بيشواتكم ساكن مسافرين بنوردر يولي آسيا أبو جسرة وزي خطواتك بيشواكر من برو زحمية خلكايا خرد قعران كلا موسيا وذكر قرطرو داري وبا غروب الشمس عم بتصير كتير حلو لإسطنبول. زوروها كتير فيها مناظر وشغلات حلوة وإن شاء الله كل ما رحت مكان حلو بصور لكم إياه. وهذا جسر اسطنبول. بوليمن ساكن أبو بحرة بيولي تقسيمة يولي دو قسمي أوروبايا أبا هيك حابة أصور لكم. وفي كتير مناظر إن شاء الله كمان بنزل وأصور بنشوف. برينا ساكن برو جير نشتني عيا فرا خردني بر بحري أمي قلت برج بنات بيه وسفينة هوا داري برج البنات إيش ده نظام شاية هون حل برج البنات هلا ما بتمشي السفينة بيروحوا يدخلوا جواتا. في ناس تضرب هون بركي كتير حلو مطعم. gel. جو كتير حلو. بركة حلوة مثل ما قلت لكم. حبنا نفير شنو برندة كيف ضيقية دربية يعني بركة بتريح النفس واحد مرتاح جيك مقابل البحر كويسة. شوفوا هاي تركيا اللي ما هو شايفها يشوفها يتفرج. هون هالمناظر والله زحمة كتير. بلشنا العالم يطلعوا بقى يا حرام بالحظر وهيك عالم داقت بقى ما حج صار بلش شوي بس كله كمامات. كله عم نحط كمامة بدون كمامة ما بصير حدا يطلع نهائيا هيك. هالسفينة شفتوها بتروح على برج البنات. هون عنا برج هون سفينة بالسفينة دنان دارن في برجي هونو نظام شي كداي جراناش من صراحة ما فتلا جواتا. ان شاء الله شي نهار بفوت وبفرجيكم اياه بصور قلبه. هون السفينة هاي مثل ما بقلكن هيك. اللي بده يشرب شاي بيشرب، اللي قهوة، في سميد كمان كتير بركة حلوة.
هاي شوفوا الجسر، جسر فسفور. هذا جسر هذا جسر اسطنبولية ساكي فريق جرادار ناظر خيلي هيك وجه البحر. هون قربنا على الجسر وكمان ساحة عالم كمان بتتمشى. وهلا السفن بعد شوي نركب السفينة بنروح على الطرف الثاني بنروح على بيتنا. هون قريبة من جسر فسفور. مفرونيزكي جسر كير رصاحة خلف فرض ناشي وسافينة البرهانة مثلا هنا التين هنا داران ويولي ويولي وليمن ساكت شي زحمية. كنا هنا باخرين هلا بدنا نركب الباخرة. كل هالعالم بدنا ندخل بالباخرة انه بنسكي بينن اكلنا. اول شيء قال لي انه كل ما قلتلكم بس تفرجوا ما فيني احكي. Abi örümcek adam yapar mı şimdi? Sakin ol ya. Var abi ya, var ya. Pardon. بالليل هلا مكتوب وهلا ما فيه يتحرك من الزحمة.
و نه عجبون زود تدیناخم و خودش و راضی به و ساعت و خوش و بای بای